السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا مليح. Alors انا ça va الحمد لله. السؤال عليكم. Déjà راكم تشوفوا باللي la voix راها رايحه، ها راكم تشوفوا انا غير نقلب شوية الحال، ايا ça y est les angines يديروا فيا رايهم. المهم هذا النهار صبحت عليكم بالمطر، الله يكثر الخير ان شاء الله. يعني ما شاء الله السنة راهي جاية علامه، ان شاء الله ربي يجعلها غيث نافعا ان شاء الله يا ربي. Bon، حبيت نرحب بكامل المشتركات اللي دخلوا معايا للقناه، نقول لكم مرحبا بكم. شكرا شكرا على هذوك les commentaires تاعكم الشابين، هكا قعدوا دائما محفزيني بهذوك les commentaires، خاطرة تحفيزات. يعني من داك ثاني راني partager معاكم poste هكا، تسحقوا حاجة ولا خلوا لي commentaire تما، راني نشوف الاسئلة تاعكم وكاع، parce que بزاف منكم قالوا لي باللي سقسوني على بزاف اسئله، شحال في عمرك، شحال عندك زواج، منا ومنا. Alors هذه قلت نخليه نديره vidéo spécial اللي راح نجاوب فيه على كامل الاسئلة تاعكم، وراح ندير فيه فيديو تعريفي عن نفسي هكا باش تولوا تعرفوني. تسمى اللي خصها كاش سؤال ولا تحط عليه هنا في هذا الفيديو، في هذا ال commentaire، باش ان شاء الله في الفيديو الجاي ولا اللي بعده الجاي، ما شكيتش الفيديو اللي موراه، ان شاء الله نجاوبكم وندير لكم فيديو تعريفي عن نفسي ونشرح لكم شحال عندي زواج، شحال في عمري، وين ساكنه. المهم هذه هي. Alors هنايا كنت بديت لكم هذا الروتين، شوفوا هذا فيه الخميس والجمعة، ça y est مقطع. قولوا لي est-ce que راهم يعجبوكم الفيديوهات هكا، كي شغل كي نقص لكم المقتطفات، يعني ما نديرش بالتفصيل، ولا كون باغي كلش بالتفصيل قولوا لي تاني. المهم هنا سمحوا لي شوية على الاضاءة parce que راهي شوية ناقصه، بصح ان شاء الله يعني مع الوقت راني نحسن الجوده. طيب ان شاء الله يا ربي. هاي البنات، شوفوا نهار الخميس كنت عييت شقيت، واش غادي نقول لكم، واحد التعب ما تخيلوش ما تخيلوش. Déjà غير في الفيديو الجاي قلت لكم انا نبغي نقلب بزاف الدار، نبغي ساعة ساعة نبدلها، نبغي قلت لكم نبغي التغيير نبغي. شوفوا لو كان جيت ن partager معكم فيديوهات من نهار اللي تزوجت لدروك، تشوفوا هذيك الدار مسكينه شحال راها تعاني. هذيك ال chambre خيتي خطره هكا خطره هكا خطره، يا راهي قريب تمل مني، قريب تنطق وتقول لي يا شيماء اخطيني هنيني خليني tranquille. على بالي غادي تقولوا لي من هذاك الجر غادي تضيعيها، بصح الله غالب، يعني كل خطره كيفاه. الدار ما تلتمش في نهار ولا في زوج ولا في ثلاثة. راكم تشوفوا هذا، انا ما نبغيش، انا انسانه ما نبغيش الترديخ تاع حيه محطوطة منا وحيه محطوطة منا، والله ما نقد ما نقدش، نبغي كل حاجة منظمة في بلاصتها. ومعليش تو عندي دار وحده وكاع راكم تعرفوا خاطر يجي هذاك الضيق وكاع، الله يفرجها علينا ولا يفرجها على كل مغبون، واحد يقول الحمد لله، parce que هاد الضيق يقول لك الضيق هنا ولا الضيق تاع لهيه. اصلا كي يشوفوا ناس واحد اخرين عندهم الضيق، حنا نحمدوا ربي ça y est، parce que كاين راه عنده دار وحده عايش فيها، ياكل فيها، يشرب فيها، كلشي يديرها فيها وحامد ربي وتلقاه يعني منور. اي والله يهدينا ان شاء الله والله يفرجها على كل واحد مغبون. وهنايا شوفوا هنا جيتكم الغدوة من داك الصباح، صباح الجمعة. شوفوا كنت غسلت المواعين، هنا كنت غسلتهم في الليل. شوفوا هذاك النهار، شوفوا انا باش نكونوا متفاهمين، ال chambre باش نقيتها درت فيها 3 jours، يا حسراه، ماشي من الصباح وانا نخبط. ça y est نخدمو شوية ونريحو شويه، والله ما ولينا نقدو، كبرنا وحنا صغار. المهم شوفوا قلت لكم كنت بديتها نهار خملت شوية الدعوة، ومن داك الغدوه كانت عندي خرجه، خرجت وكي جيت صبت الدعوة كاع مقلوبه. شتو المرا كي تغيب، ça y est كل حاجة اللي حكاس تحطيه يقعد محطوط، ما غاديش يدير كرعين ويروح يغسل روحه ويحط وينقي روحه ويحط روحه في السله، bien sûr لا. ثم تلقي روحك انتي اللي تنقي وتحطي، ها لا غالب، هذه هي، حنا نسا اللي نخدمو ونعاودو، ما كاش حاجة جديده. ايا انا قلت لكم في الليل نقيت كل شيء، جبدت الكوزينة هذه هي، يعني نقيت كل حاجة رديتها بلاصتها. قلت باش الصباح كي ندخل الكوزينة كنت تشوفوا الجمعة شوية ما تقدوش تخدموا فيها ال ménage وكاع، معلي ما نبكروش وكاع. ايا هنا نوض ستفت هذوك المواعين، كنت درت القهوة طيب وستفت المواعين وجيت ندير فيها كاس تاع قهوه. شوف انا ما كاش كيفاش يحلى نهاري بلا ما نشرب القهوه، حاسه هي اللي تقعد لي ال moral. هذه هي. شوفوا قلت لكم هذيك الدار كل خطره نقلبها في حاجه، كل خطره ندير لها حاجه. تشوفوا الفيديو اللي فات كنت partagé ت معكم الصالون وين كنت حاطاتها، كنت حاطاتها من الجهة اللي تحت الثقه. انا الضربة الاولى كاع كنت حاطاتها من الجهة اللي من جهة ال chambre، ومن بعد شغل عاودت بدلت وحطيتها في الجهة اللي من جهة الثقه. يا اختي مع هذاك المطر اللي صبت، الله يكثرها علينا ان شاء الله. Déjà راكم تشوفوا في الارض كيفاش راهي مرجه، تخلي هذاك الماء كاع. تما ما بقى لي صالو، ما بقاو لي مخاد، ما بقاو لي. شوفوا malgré، شوفوا التاقه ولا غير سقمناها ودرنا لها الكولا، زعما درت كامل احتياطاتي، بصح راكم تشوفوا هذه هي، قدر الله ما شاء فعل. على الكارثة اللي صرات، الحمد لله يا ربي هكا ولا اكثر. اما décidé ت قلت والله يا هذاك الصالون غير هذا الشتا نرفده، ما نزيدش نحطه، ça y est. قلت هذه النهاية تاعها معايا. دبرت له بلاصة وين دسيته، وكي جيت ندبر له بلاصة يا تشوفوا قلبت كاع الماريو، parce que راكم تشوفوا يعني مرات تكونوا حاطين صوالح في الفاليزات، مرات منا تما كل حاجة انقلبت لي، ما نكذبش عليكم. وانا جني وجن هذاك الماريو، شوفوا تمدوا لي كل حاجة نستفها، والماريو نكرهه، surtout هادوك الطويين وهادوك مع. شوفوا، انا ننصحكم نصيحه، اللي تكون عندها راح تزوج في دار العائلة وتكون عندها chambre واحده، يعني من احسن ما تديش صالون. انا ما نقولكمش ندمت عليه، ما ندمتش عليه، بالعكس الحمد لله ديته عن قناعه. الشواله شوية كي تكون عندك ديك ما تلقيش وين ديريه. يعني انا في الصيف نستغله، ما نكذبش عليكم، ونفرشاه ونستغله parce que داري جاية شوية كبيره، ماهيش صغيره. بصح في الشتاء يعني من الاحسن نفضل اني نرفده. يعني السنة برك رفدتها، هذه هي رفدت. والعام اللي فات الله اعلم ما كنتش مفرشيتها. العام اللي فات ما كنتش مفرشيته. هذه هي، سما رفدته خبيته. وكنت شوفوا هنايا كنت عاد لاتية مع الشغل. هنا كان الزوج تخلي بهذا ال sachet، ربي يخليه وربي يكثر له رزقه ان شاء الله. شوفوا مزيان تلقوا بعد مور هذاك الشقا حاجة طلع ال moral. اي هنايا كي كملت عاودت وليت، غدرت فيها راحة شوية وعاودت وليت للدار. هنا حلفت قلت يا ال chambre ما نعاودش نبدلها الا رديت كل حاجة في بلاصتها. هنا ال cosmétique هذا الاغلبيه مازال كاع ما خدمتش بهم، سما ننصحكم باش ما تكثروش. هنا قلت لم هاد الدردي خلي راه قدامي عادة باش نجيب نقي الدار، نسيقها، نفحفحها، الله الله، ورد كل حاجة في بلاصتها. هذه هي، الفيديو الجاي ن partager معكم la chambre تاعي كي ولات. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، نتلاقوا في فيديو واحد اخر. نحبكم، نموت عليكم، j'aime وال abonner. باي باي.